يسعد لي هالمسا اللي ما بينتسى، يقبرني اللي خلقكم. بس كيفني وأنا عم سلم عليكم وما نسيتكم؟ انتم مفكرين أنا بنساكم؟ أعوذ بالله. هل مفكرين إنه أنا قاعدة ومالة وعم بستنى فقلت يلا بصور لهم سناب؟ أعوذ بالله، أعوذ بالله، أنا أعمل هيك؟ no، مستحيل. بدي افرجيكم ال view، بس قبل كل شي بدي اقول لكم هلا انا شو قاعده عم بعمل. اول شي عم نشرب عصير ليمون ونعناع منعش في هذه الطبيعة. بدي اشتري زيت للسيارة. صاحب اللي يعني الشخص اللي يشتري منه زيت للسيارة مش موجود حاليا، باقي له شوي وبيجي، فعم بستنى. هاي أول نقطة. تاني نقطة أخواتي، في شغلة كمان كنت بدي أعملها، بس مش ضروري تعرفوا كل أسراري الصراحة، يعني مش ضروري تعرفوا كل شي. تالت شغلة بدي فرجيكم ال view مع ال outfit اللي لابسته. بنطلون امبارح، بوط امبارح وانتو بكرامة، وكنزة ليك شفتوها، بس لا مع هيك حفرجيكم ال outfit وورجيكم ال view وبس. جاهزين اخواتي تشوفوا ال view؟ اول شي ال outfit هذا هو. Thank you so much لاهتماماتكم ال outfit ية. شوفوا ال view. طب بدي لكم شغلة من العشاق اللي بيحبوا الصيف، أنا منكم والله، أنا بعشق الصيف، بحب الكرز، بحب البطيخ، بحب الخضرة، بحب الفويكي، أنا من عشاق جماعة الصيف. بس لما أكون قاعدة بالبيت والمكيف شغال وتيجي الفواكه لعندي وهي باردة طازجة، والمسويات أحمل حالي وروح أطلع برا البيت على البحر كذا، هذا جوي. أما الساعة 3:30 تخلوني صرخ بالليل، بسم الله الرحمن الرحيم. فرجيكم، شوفوا هي كيف عم تطلع فيني، شايفين؟ اقسم بالله بتخوف، حياة الله نازتني قسما بالله. اما الساعة 3:30 الظهر ما في مخلوق بيطلع غير الجدبان، ما انا محشومة يعني بس هدول بيطلعوا.